السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم من نوتخ با دون اون نوفيل فيديو. كذلك بغيت نرحب بلي نوفو زابوني، نقول لهم مرحبا بكم في القناه ديالي. كنقدم كل ما يهم بالصحه والجمال، وكذلك الطرق ولي زابيتود اللي ممكن تتبعوهم باش نكونوا بصحه جيده ومظهر خارجي جيد. الموضوع ديال اليوم غادي نهضروا على الشعر. خصنا نعرفوا بلي تاج للمراه ولا الرجل هو الشعر، ماشي اللباس او اللون او المكياج فقط. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضر على الاسباب اللي كيخليو تساقط الشعر، يعني اسباب غتكون داخليه وخارجيه. غادي نهضر على الاساسيات الغذائيه اللي خصنا ضروري يكونوا عندنا، يعني خصنا نشوفوا دائما العلاج الداخلي قبل من العلاج الخارجي. الاساسيات الغذائيه الضروريه لنمو الشعر. كذلك غنشوفوا بعض الطرق العلاجيه الداخليه اللي خصنا نتبعوهم باش ما يكونش عندنا واحد التساقط ديال الشعر او ضعف النمو في الشعر. واخيرا غنتبع لكم واحد الطرق طبيعيه اللي ممكن تستعملوها، سون دي استوس اللي تتبعوهم باش تنقصوا شويه من تساقط الشعر، يكون عندنا نمو ديال الشعر ديالنا يكون عادي، لان بزاف الناس كيعانوا ان الشعر ديالهم ما كتطولش. شوفوا، تعلموا وكونوا اكيدين ان الجسم ديالنا ولو في سن متقدمه ممكن انه يحافظنا على الشعر ديالنا في حاله ما عطيناه الاساسيات ديال التغذيه. وكنأكد لكم ونعاود باللي العلاجات الداخليه اهم بكثير من جميع العلاجات الخارجيه اللي ممكن نقدموها للشعر ديالنا. الوغ تبعوا معايا هذا الفيديو خطوه بخطوه باش تفهموا مزيان على الشعر ديالكم كيتساقط وقليل النمو. في اليوم عادي ممكن اننا نطيحوا او الشعر يطيح ما بين 45 الى 200 شعره في اليوم. الوغ شنو هما الحوايج اللي كيؤديو الى تساقط، ضعف، تكسر او الصلع للشعر ديالنا؟ خصنا نعرفوا اما كيكون عوامل خارجيه واستعمالات خاطئه لبعض المنتجات، او لا تكون مشكل في نقص الفيتامينات، او لا مشكل هرموني، او لا مشكل وراثي. دونك باش نسد هذا القوس ديال المشكل الوراثي، المشكل الوراثي كيكون بعض المرات جين الصلع. هذا الجين ديال الصلع ما كيكونش عند النساء، كيكون عند الرجال فقط، اما النساء عندهم جين ديال ضعف الشعر. دونك باش نسد هاد الاقواس هادو، الوغ شنو هما الحوايج اللي كيخليو الشعر ديالنا يطيح، يتكسر، يضعف، يقلال، ما يبقاش ينمو، ما يبقاش يطوال؟ دونك كنبقى نهضر على الحاجه الخارجيه هي الاوليه، الاستعمالات اليوميه ديال لي بلاك، ديك الحديده اللي كنديروها يوميا للشعر ديالنا. الافراط في استعمال الصبغات، يعني كل شهر كنبقى نصبغ الشعر ديالي، فهذا كيؤدي الى ضعف البصيله. دونك البصيله ما كتقدرش تخرج لي الشعر ديالي كيتكسر، كيضعف وانا غاده. عندنا كذلك استعمالات ديال الشامبوانات المسرطنه، وكسورتو الناس اللي كيدوشوا اكثر من 2 المرات في السيمانه. دونك حاولوا نختاروا لي شامبوان سون بارابين و سون سيليكون، هذه نقطه. كذلك كاين الاستعمالات ديال بعض المنتوجات ديال الشعر اللي كيكونوا غنيين بالمواد الكيماويه، هذه نقطة. الوغ بزاف منكم غيقولي لا انا ما كنستعملش هاد العوامل الخارجيه المدمره، بالحق الشعر ديالي كيطيح وكيتكسر وكيضعف. من تما هنا كيكون واحد لالارم، هاد تساقط الشعر كتكون واحد لالارم للجسم ديالنا بان شي حاجه كاينه ماشي هي هذيك. اول حاجه كنشوفوا واش ما عندناش مشكل في الامعاء. دونك خصنا نشوفوا واحد لو غاسترو، يعني باش نشوفوا الا كان عندنا نقص ديال الامتصاص في الامعاء، فاننا واخا نتناولوا بزاف الاغذيه اللي كتكون مهمه للشعر ديالنا ما غنستافدوش منها. دوك الشعره ما غتلقاش باش تنمو وتكبر وتزيد لقدام. هذه الاولى. ثاني حاجه المشكل في الغده الدرقيه. دونك الا كان عندنا مشكل في الغده الدرقيه، يعني خصنا نديروا التحليله ديال تي اس اش. الا كان عندنا مشكل في الغده الدرقيه كذلك غادي يكون عندنا مشكل ديال تساقط وضعف الشعر. الا كان عندنا مشكل في الكلي كذلك غيكون عندنا هذا المشكل، لان الكلي الا بقات كتخرج لنا البروتينات والشعره ما لقاتش باش تستافد من ديك البروتين غيكون عندنا المشكل. في هذه الحاله خصنا نديرو لوغي ولا كرياتينين، يعني باش نتاكدوا بلي الكلي ديالنا بحاله جيده. الا ما كانوش عندنا 2 العناصر مهمين للشعر، على فيتامين دي وكذلك لافيريتين. لافيريتين الخزان ديال الحديد، ماشي الحديد كاريمون كيكون عندنا في الدم، خصنا نشوفوا الخزان ديال الحديد. الا كان الخزان ديال الحديد ديالنا اقل من 50 كونوا اكيدين بلي غيكون عندنا تساقط الشعر. دونك هاد التحليله كتسمى لا فيتامين دي، والخزان ديال الحديد كتسمى لافيريتين. واحد المشكل كذلك اللي هو كبير بزاف والاكثريه
كنعانيو منه هو المشكل ديال الستريس. الا كان عندنا ستريس اذا الكورتيزون كيكون عندنا مرتفع في الجسم ديالنا، والا كان عندنا كورتيزون مرتفع في الجسم ديالنا لي سورينال ديالنا اولا الغدد اللي فوق الكلي ديالنا كتجيها تكاسل، والا كان عندنا تكاسل في هذه الغده هذه اذا اوتوماتيكمون تيكون عندنا تساقط الشعر وكذلك مشاكل اخرى. اذا خصكم تعرفوا بلي ستريس قاتل. هاد ماده الكورتيزون اللي عندنا في الجسم ديالنا كتسبب لنا في الجفاف ديال الجسم ديالنا، كتسبب لنا في العياء، في التعب الى اخره. ممكن نذكروا ان بعض الادويه في لي زيفي ديالها انها كتسبب لنا تساقط الشعر، بحال الادويه اللي كيخفضوا لنا الدهون، ادويه ضد يعني الكوليسترول ولا تريغليسيريد، هادو كيسببوا لنا في تساقط الشعر. كذلك ادويه ديال الضغط، كذلك لي زونتي انفلاماتوار، وكذلك ادويه ديال حب الشباب. واخيرا نهضر على ادويه ديال الناس اللي كيعانيو من المشكل ديال القلب بحال لاسبيرين، سانتروم، كارديجيك الى اخره. هاد الادويه كامله كذلك كتؤدي لنا في تساقط الشعر. الوغ ننتقلوا نهضروا على الاساسيات المهمه في الغذاء ديالنا. الا ما كانتش عندنا هاد الاساسيات الغذائيه كونوا اكيدين بلي الشعر ديالنا ما غينموش، ما غيطوالش، وما غيكونش كتيف. دونك قبل ما نفكروا في العلاج الخارجي للشعر ديالنا خصنا تكون عندنا تغذيه جيده. انا كتبتهم لكم هنا باش ما تنساوهمش. اول حاجه خصنا بروتين حيواني ماشي نباتي، يعني اللي كنلقاوه في اللحوم، في الكبد، في الحوت، في الدجاج الى اخره. ثاني حاجه خاص الحديد ضروري للشعر ديالنا، ضروري ضروري ضروري. ممكن ناخذوه في بزاف ديال لي زاليمونطاسيون ديالنا اللي كتكون غنيه بالحديد، العدس، الخضروات الى اخره. الزنك هو مهم بزاف، لان بدون الزنك ما يمكنش يتم الهضم ديال البروتين، ولا ما تمش الهضم ديال البروتين دونك ما غيتمش الامتصاص ديالو والاستفاده ديالو من طرف الشعر ديالنا. حاجه مهمه كذلك لا بيوتين او لا بي 8. لا بيوتين مهمه بزاف باش الشعر ديالنا يطول وتكون عندنا لمعان. الاوميغا 3 كذلك مهم. هو المعادن الا ما كانوش عندنا معادن في الجسم ديالنا بزاف ديال المشاكل كيكونوا، ومن ضمنهم مشاكل ديال تساقط الشعر. ندخلوا في موضوع ديال التساقط او علاج تساقط الشعر داخليا. اول حاجه خصنا نحاولوا نبتعدوا على الستريس، لان الستريس مدمر كبير للجسم ديالنا ماشي غير الشعر فقط. هذه الحاجه الاوليه. ثاني حاجه اللي غنأكد عليها خاص يكون عندنا واحد النظام غذائي ديال الخضروات اللي كتكون غنيه بلي زونتي اوكسيدون اللي كيحاولوا لنا على الغده الدرقيه ديالنا. في التغذيه ديالنا خاص تكون عندنا الاوميغا 3 اللي كنقدروا نلقاوها في بذور الكتان، في الحوت الى اخره، لانها كتحمي الشعر ديالنا، كتحمي المخ ديالنا، كتنقص لنا من التريغليسيريد الى اخره. خاص يكون عندنا لا بيوتين في التغذيه ديالنا. لا بيوتين ممكن نلقاوها في المكسرات، ممكن نلقاوها في البيض، ممكن نلقاوها كمكمل غذائي. وفي هذه الحاله الا خديتوه كمكمل غذائي خذوا القطرات، فهي اهم واحسن واكثر فائده من لي كومبريمي. خاصنا الزنك كنقدروا نلقاوه في محار البحر، يعني في الكوكياج. جميع التغذيه ديال لي كوكياج غنيه بماده الزنك. خاصنا ناخذوا بروتينات، اللحم في البيض. كذلك شنو اخر خصنا لا فيتامين دي، خصنا لا فيريتين. نتعرضوا للشمس، ناخذوا اكلات اللي غنيه بالحديد. نحاولوا نبعدوا لو ماكسيموم بوسيبل على الشوارد الحره اللي كتكون في الزيوت المهدرجه، في الاكلات المسرطنه، يعني اي حاجه معلبه، لي شيبس ايتترا نحاولوا نقصوا منهم ونبتعدوا عليهم لو ماكسيموم بوسيبل. نحاولوا نستهلكوا دهون اللي هي مفيده بحال زيت جوز الهند مزيان بزاف، زيت لافوكا، زيت الصوجا الى اخره. نحاولوا ندخلوا شويه في الاكلات ديالنا هاد الانواع ديال الزيوت. كذلك المكسرات اللي مهمه ومفيده بزاف للجسم ديالنا. مره نحاولوا ناخذوا مكسرات ماشي مقليه، يعني ناخذوها مزيانه طازجه عاديه، فهي مفيده بزاف للشعر ديالنا. وما نساوش اهم بروتين اللي كينقص مع الاسف فاش كنديروا 20 عام كينقص لنا واحد البروتين اللي هو مهم للشعر، هي الكولاجين. هو مهم للشعر، هو اللي كيشد لنا الوجه ديالنا باش كيبقى واقف، ما كنحسوش بديك الشيخوخه الى اخره. هذا الكولاجين نورمالمون بمر 20 عام خصنا مره نبقاو ناخذوه كمكمل غذائي الا بغينا نشريوه. سينو الكولاجين هو كاين في الكرعين. دونك حنا الحمد لله عارفين ماشي غير المغاربه، الوطن العربي كامل كيطيب الكرعين. الكرعين غني بزاف
بماده ديال الكولاجين. هذه واحد الحاجه اخيره اللي غنهضر عليها هما المعادن. خصنا ضروري نتاكدوا بلي ما عندناش مشكل في الامعاء. في حاله ما كان عندنا مشكل في الامعاء كونوا اكيدين بان الامتصاص ديال بزاف ديال التغذيه او الاغذيه او المعادن ما كتمش، دونك الشعر ديالنا كيكون ضعيف وقليل وكيتساقط. اغذيه طبيعيه اللي تثبتات علميا يعني بعد واحد البحوث هي اللي غنهضر عليها. كاين عصير البصل ثبت انه معجزه في نمو الشعر، كيقلل من التساقط ديالو وكيخلي الشعره تخرج من البصيله. هذه الاوليه. بالحق المشكله د عصير البصل ان الريحه ديالو قويه، وكذلك هو فيه الكبريت، دونك الكبريت ماشي مزيان للناس اللي عندهم ديجا الشعر ديالهم ناشف لان غيزيد ينشف لهم الشعر ديالهم. هذه حاجه الاوليه. ثاني حاجه غنهضر عليها هو زيت جوز الهند اولا زيت ديال الكوكو. بزاف ديال الناس كيقولوا بلي زيت ديال الكوكو داك البروتين ديالها ما كيجيش مع شعرهم اولا كيزيد لهم الشعر بزاف. خصني نقول لكم قبل ما يكون زيت جوز الهند كيرطب لنا الشعر ديالنا فهو كينظفها، هو كيدير واحد العمل ديال المنظف. دونك فاش كنديروا حنا على الشعر ديالنا كيحيد لنا ديك الشوائب الحره كامله اللي كتكون مضيره بالشعر ديالنا، دونك التغذيه ديال الشعره كترتفع جوج المرات اكثر واحسن على اللي قبل. دونك انا شخصيا كنصحكم ان تستعملوا زيت جوز الهند جوج المرات في السيمانه او مره على الاقل في السيمانه. مصيو مزيان زيت جوز الهند في الشعر ديالكم ونقصوا، خليوه الغدا راه غيتم الامتصاص ديالو لانه هو سريع الامتصاص وماشي ثقيل بزاف على الشعره، غينظف لكم الشعره وغيساعد باش الشعره ديالكم تغذى جوج المرات احسن من قبل. هذه واحد الحاجه واحده اخرى غنهضر عليها. ثالث حاجه ممكن نهضر عليها الثوم. الثوم كذلك مزيان. الثوم ماشي كيطلع الزغبه من الشعر، الثوم فهو ضد الفطريات، كيقتل لنا دوك الفطريات اللي كيكونوا في الشعر ديالنا، دونك الشعره كتقدر تنفس وتخرج. حاجه واحده اخرى اللي غنهضر عليها زيت الفلفل. هو واحد الزيت اللي قوي مزيان كيحرك لنا لا سيركولاسيون دو سون اللي كدور على الشعره، دونك كتم التغذيه ديال الشعر اكثر، كيتم النمو ديالها وكتقوى وما كتسقطناش فاسيلمون. انا غنوقف الفيديو هنايا باش ما يجيش الفيديو طويل. انا هضرت على طرق ديال التغذيه والاساسيات العلاجيه الداخليه. فيديوهات اخرين ان شاء الله غنحاول نهضر على الطرق الخارجيه والعلاجات الطبيه. بالحق انا كنقولها ونعاود ناكد عليها ان العلاجات الداخليه احسن بكثير من جميع العلاجات الخارجيه اللي ممكن نشريو ولو باثمنه باهظه ولو بالبلازما ولو جو سي با. جميع ديك الطرق اهمها واحسنها هي الطرق الداخليه. دونك الا كان عندكم اي اسئله بخصوص الشعر، انا كنأكدها بخصوص الشعر وبغيتوني نتكلم عليها، انا راه الاشاره باش نجاوبكم عليها. شكرا.